السلام عليكم، تحياتي لكل الشرفاء والشريفات داخل الوطن وخارج الوطن. تحياتي لكل إنسان حر شريف يريد الخير لأخيه الإنسان من داخل مدينة ديال رينكون، المضيق، شمال المغرب، بلادي ساحلية والحوت غالي عليا. تصوروا معايا الإخوة والأخوات أن الشطون 40 درهم، وكذلك السردين في الغالبية ديال المدن المغربية ب20 درهم 15 درهم. كذلك نتكلموا على البجوق ب40 ديال الدرهم. إذا من داخل مدينة ديال رينكون، المضيق، شمال المغرب، رغم توفر المغرب على جوج ديال البحورة، المحيط الأطلسي والبحر الأبيض المتوسط، كنتكلموا على 3500 ديال الكيلومتر ديال البحر، ومع ذلك البجوق ب40 درهم. والمواطن المغربي يعاني معاناة كبيرة من أجل الحصول على الثروة السمكية، مع العلم أن المغرب يحتل الرتبة 13 في إطار إنتاج الثروة السمكية، يعني أنه من الدول الكبرى. يعني أننا كنتكلموا على دولة تحت الرتبة 13، يعني كنتكلموا على دولة يعني كتنتج أكثر من مليون ديال الطن ديال الأسماك. والمواطن المغربي إخوة والأخوات يعني كيعاني كل معاناة. إذا من داخل مدينة ديال ريكو قهرتونا يعني بالغلاء، قهرتونا بالزيادة في الأسعار. السؤال المطروح: أين تذهب الثروة السمكية؟ ومن يستفيد من الثروة السمكية؟ ولماذا كل هذا الغلاء يعني في الأسماك في المغرب في الحوت؟ وعلاش ملي كيجي رمضان بالضبط إخوة الأخوات كترتفع الأثمنة ديال الأسعار ديال السمك أو ديال الحوت، مع العلم أننا كنعرفوا أن شهر رمضان هو شهر كيف ما كنقولوا الإخوة الأخوات التوبة والغفران، هو شهر الخير والبركة وشهر التقرب إلى الله عز وجل أكثر وأكثر، وليس شهر للزيادة في الأسعار. مجددا إخوة الأخوات، لا للزيادة في الأسعار، لا للغلاء. بلادي ساحلية والحوت غالي عليا. تحيات عبد الرب.